السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. خوتي، اليوم حبيت ن partager معكم واحد الفيديو. انا كيكون moral ي شوية هابط ولا نحب نجي لهذه البلاصة لهنايا، ما نكذبش عليكم، نحب نجي لهذه البلاصه، والله غير بلاصة شابه بزاف، وواحد يجي فيها ي soulager. Bon، يقابل هكذا البحر. هذه البلاصة خوتي واسمها سعيديه، هاي جاية في بوهارون، في الخرجه تاع بوهارون. Bon، هاي مدينة بوهارون هاي تبان منا. عندك ثاني الحاجة المليحه اللي كاينه فيها غابه لهنا. هذه في ال week-end لهنايا، par exemple الجمعة والسبت هنا تصيبها معمره. لهنا ثاني زمان الصيف هذيك كاينه بلاصة صغيرة لهنا تعمر. عندكم هذاك الجبل تاع شنوا. Bon، الحاجة اللي ما تعجبنيش في هذه البلاصة انه كاين بزاف اللي يجي لهنايا، كاين par exemple اللي يجي مثال ياكل ماكله ولا يرمي الفضلات تاعو لهنايا. من الاحسن كي يعدوا عندكم بلايص كيما هذوما هكا، شغل espace vert هكذا، واحد au moins على الاقل يدير sachet معاه تاع كنيس تاعو ولا يديرها معاه، يرفدها ومن بعد يرميها في جهة وين بلايص تاع المخصصة تاع ال poubelle ات. كيما هنا راني قطعت الطريق، donc نطلعوا لهنا الغابة هذه. انا كما قلت لكم بلاصة هذه في ال week-end تصيبها معمره لهنايا، كاين بزاف عائلات لهنا يجيو يقعدوا، كاين اللي يحب يشرب قهوة لهنا، كاين اللي يحب يدير la grillade، كل واحد كيفاش. كاين كاصحاب ثاني يتلاقاو ثاني كيحبوا يجوا لهنا يقصروا. البلاصة راهي calme لهنايا، كاين بزاف منكم بالك هم يعرفوها البلاصة هذه اسمها سعيديه، هم يعرفوها. هم دايرين هكا بلاصة وين الدراري يلعبوا. Ça fait plaisir déjà كي تشوف منظر كيما هذايا ولا غير هكذا يطلع لك ال moral، غير تشوف هكا بلاصة كيما هذه هاك. واليوم الحالة شوية مسحب، مال فلانه coucher de soleil يكون قوة بزاف. كما قلت لكم اللي يجي لهنايا البلاصة هذه يسي يحافظ على البلاصة هذه، يسي يحافظ، يسي ما يوسخش، وما تبقى هكا بلاصة نظيفة. كاين ثاني بالك ناس يحبوا، كاين اللي يجي لهنايا، كاين اللي يديروا رياضة، كاين اللي يحب يجي يدير footing لهنا، مليحة. يعني درت لكم هكا فيديو باش تشوفوا البلاصة exacte كيفاه. كاين هذه البلاصة ثاني لهنايا. شوفوا خاوتي، واش رايكم هكذا؟ والله غير ما شاء الله، غير منظر قوة قوة بزاف. خاوتنا لحقنا نهاية الفيديو هذا. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوناش اشتراك في القناة، وديروا لنا j'aime la vidéo، وديروا لنا commentaire شباب، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر كالعادة. وماذا بكم خاوتي ديروا لنا في التعليقات كذا واش من بلاصة راكم حابين تشوفوها، نزيدو نصوروها لكم ان شاء الله. كان معكم حمزة من نبض جديد، اتهلاو في رواحتكم، سلام.